اكبر غلط كديرو في حياتك هو انك تثق في شي شخص اللي ما خاصكش تثق فيه. كتعطيه قلبك، تعطيه روحك، تعطيه دمك، تعطيه فلوسك، تعطيه حياتك، تعطيه اي حاجة، وفي الاخر ما كيصدقش معاك، في الاخر ما كيصدقش معاك. هي باش نقول لكم واحد الحاجة الاخوان، وبكل تواضع بجوج بيهم، تواضع وتواضع، راه الانسان اللي كيبغيك عمرو غادي يمشي ويخليك. ديرها ديما في الراس ديالك، الانسان اللي كيبغيك راه عمرو غادي يمشي وغادي يخليك، واخا ما نعرفش شنو غادي دير ليه، ما عمرو غادي ينساك، وعمرو غادي يبلوكيك، وعمرو غادي يقرر يبلوكيك وغادي يمشي في حالاته. اخوان، فاش تشوف بنادم كيسهر معاك 3 2 4 5 6، دائما اخفض سقف التوقعات، دائما اخفض سقف التوقعات، لحقاش غيدير لامك واحد الطيحه يجيبك على راسك، فهمتي؟ دائما اخفض سقف التوقعات. ووجهه نظري انا ما تبقى تثق في حتى شي واحد. شنو كيقول لك السيبو؟ ما تبقى تثق في حتى شي واحد من غير والديك. رفيعة الجنسة.